ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشر قالوا سلاما. ما هو شوف بقى، انا اتكرمت علينا بالحبه دول تبقى بقى ايه وطب لنا والنبي الله يخليك. ايوه والنبي الله يخليك، الله يخليك يا عم الشيخ مصطفى، اعمل معروف. انا بطالب لنفسي ولغيري والله، بالاصاله وبالنيابه. قال سلام. عارفين بقى في حاجات ياما قوي يا هادي بقى انت عارف يعني. ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشر قالوا سلاما. الله يسلمك يا سيدي. قال سلم. قال سلم. الله أكبر. الله أكبر. إيه ده؟ ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشر قالوا سلاما. الله اسمح لي وحياتك ماشي يا النبي، حياة النبي الله يخليك. انت هتعمل ايه فينا بس يا معروف؟ الله يكرمك يا شيخ. قال سل. ايوه يا سيدي. قال سل. ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشر قالوا سلاما. قال سلم. ايه رايك ان انا مش بنازل عن الجواب اللي قبل ده؟ الجواب اللي فات ده هو مش عاوز ابدا. الجواب التقيل اللي فات ده. الجواب اللي فات قبل ده. انا صحيح. ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشر قالوا سلاما. قال سلم. ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشر قالوا سلاما. الله عظيم.
يقويك، الله يسلمك من كل سوء، الله يقويك. قال سلام. يا سلام. فما لبث أن جاء بعجل حنين. فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف. يا شيخ مصطفى والله شوية دول تاني. يا سلام، الله يفتح عليك والله. إنا أرسلنا إلى قوم لوط وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب. قالت يا ويلتى أألد يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا. انا اتكسفت طبعا. انا حبيبي وتركع والله العظيم ثلاث. والله يموت، والله يموت. انا اتكسفت اطلب بقى مش قادر اقول. الله يكرمك، الله يطول عمرك. اي اخر عمنا ويطول عمرك. انا ما بطلبش مش لاني مش عاوز، لاني مكسوف بس مش عاوز اكسر يعني. إن هذا لشيء عجيب. قالت يا ويلتى أهلك يا ويلتى أهلك يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا. الله اكبر، الله اكبر. طب والنبي انت بتسمع معانا اللي ده ايه دي حلاوه. انا عارف قالت يا ويلتي أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا.
وبعدين بقى وياك يعني وبعدين يعني اعمل ايه بس اعمل له ايه؟ إن هذا لشيء عجيب. الله الله الله. ايوه الحاجات اللي من هنا دي سايب الركب دي. قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت. الله يا عالم يا خلق الله. ايه ده يا خلق الله وحتى كان يعرف يقرا كده يا خلق ده. الله هنا والنبي الحاجه اللي بتكتبها الركب دي. قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت. يا سلام ايوه والنبي. وحياة اهل البيت اللي جاي من عندهم دول. وحياة اهل البيت اللي جاي من عندهم. الله اكبر. قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت. إنه حميد مجيد. صدق الله العظيم. هكذا أنصتت الآذان وسكنت الصدور واطمأنت القلوب لاستماعها إلى آيات بينات من ذلك الترتيل البين المفسر الذي قدمه لكم القارئ الكبير الشيخ مصطفى إسماعيل.